تاخد ال 2 جنيه دول وتجيب امي من عند الدكتور. يا عم 2 جنيه صلي على النبي اللي انت عايزه تحت امرك، يعني مفيش اي حاجه. خد كده ال 2 جنيه دول. يا عم بس خليهم معاك، انت معكش الا هم ولا ايه؟ انا عدي بس العربيه اللي ورانا ده. ماشي انا معاك اهو. والله يا ريس بس انا امي بس عند الدكتور هنا في شارع قناه السويس. انا اصلا من طناح مش من هنا. وانت بس عايز اودي امي بس البلد عندنا، بس عايز اروحها تاني. وانا دفعت كل فلوسي للدكتور وخدت مني فلوس كتير قوي وكل اللي معايا. وانا محتاجك بس تروحني، بس انا مش في جيبي غير 2 جنيه. انا جاي اصلا من شارع قناه السويس دي ماشي. انت عايز تروح فتروح طناح؟ طناح. يا صاحبي ده بعيد قوي. ما ينفعش طيب تدينا حته قريبه؟ طيب اي حته قريبه. يا عم اللي انت عايزه، شوف انت عايز تروح فين وانا وانت. انا امي ست كبيره على فكره، ست عندها 80 سنه. بس عايز اوديها بس طناح، بس عايز اروحها. وانا لما يبقى معايا فلوس هبقى اديها لك. على دماغي، شوف انت عايز تروح فين يا عم وانا اوديك بس انت لو شغال على التاكسي بلاش. يا عم بس سيبها على الله، ما تشغلش بالك. بجد والله. والله ما تشغلش بالك. اركب يعني؟ يلا يا عم تعالى. بجد؟ اتفضل والله. انت بتتكلم جد ولا بتهزر؟ ايوه يا عم هزر معاك ليه؟ ماشي يعني، انت وراك حاجه يعني؟ يا عم انا شغال عادي، ما تشغلش بالك، يعني اوديك المكان اللي انت عايز تحبه تروحه واديك رقمي وربنا يكرمك ويبقى معاك فلوس، وعايز سد براحتك، مش عايز تسد انا مسامحك عادي. الله يبارك لك. الله يبارك لك. انت اصلا قلت لي برضه ان انت شغال على التاكسي ولا ده بتاعك ولا؟ لا هو بتاع اخويا وانا اللي راكب عليه. انتوا الاتنين فيه يعني؟ اه. طب يا عم ربنا يرزقك. انا كده مش هاجي عليك يعني؟ لا ولا هتيجي عليا ولا حاجه. اخر كلام. صح. طب خد ال 2 جنيه دول بقى. يا عم اعمل بهم ايه؟ خدهم يا عم بس. خليهم معاك، انت لو عايز فلوس انا ادي لك اللي انت عايزه. الله يبارك لك. انت اسمك ايه يا غالي؟ اسمي حسن يا باشا. منين يا حسن؟ انا من المنصوره من. والله يا عم طلعت راجل محترم. تسلم ربنا يخليك. عايزك بس تعدي التقاطع ده بس يا حسن، وتقف على جنب اقول لك حاجه. اقف بس على جنب اقول لك حاجه يا حسن. وهي والدتك فين؟ هي في شارع قناه السويس. بس انا عايز بس اقول لك حاجه يا حسن. انا مش هعرف المشوار ده هيعمل كام مثلا، عشان بس قبل ما